بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وأسأل الله العظيم رب العرش الكريم الذي جمعني وإياكم مرة أخرى في هذا البيت الطاهر على طاعته أن يجمعنا مع سيد الدعاة والمرسلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة الكرام، منذ أيام قليلة مرت بنا الذكرى 11 لأحداث 16 ماي، وهي مناسبة نستحضر فيها مآسي إخواننا المعتقلين وأسرهم، كما نستحضر المصادقة على قانون مكافحة الإرهاب وإجماع القوى السياسية على مباركة النقوص الحقوقي والتضييق على الحريات العامة وخلق الأنفاس والتنكيل بمن خالف رأيه رأي القطيع. نعم، لقد باركت كل القوى السياسية عودة البلاد إلى زمن الجمر والرصاص، وفي الوقت الذي كانت تعقد فيه جلسات الإنصاف والمصالحة لجبر ضرر ضحايا السبعينات والثمانينات، كانت المعتقلات السرية والعلنية تستقبل جيلا جديدا من الضحايا، ولم تكن هناك قطيعة مع الماضي كما زعموا، وإنما كان هناك در للرماد في العيون. وفي عز المنادات بإرساء دعائم دولة الحق والقانون كانوا إخواننا يعلقون في المصالح. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. وتنتزع أظافرهم وتبتلع أضراسهم وتنتهك أعراضهم وتنهب ظهورهم بالسياق. ولم يقف التنكيل بجيل الضحايا الجدد عند حلول التعذيب، بل طالت مستضعفيه الاغتيالات وصدر حق كثير منهم في الحياة. وما قد يلحق انتصر والدلني والشيخ منيت عنا ببعيدة، وضيق الخلاق على آخرين في السجون ومنعوا من حقهم في العلاج إلى أن فاضت أرواحهم. نذكر منهم مولد زكريا والعنوس وخالد بكري والشيخ عقل وغيرهم. إن قصة الجيل الجديد من ضحايا الجمر والرصاص لم تكتب بعد، لأن فصولها غير مكتملة، وما زال المتلبسون بجيل الصحوة الإسلامية المباركة يرسلون الأفواج والأفواج إلى السجون، لا لشيء إلا لأنهم أرادوا الخير لهذا البلد وأبنائه بإخراجهم من الظلمات إلى النور، ظلمات المعاصي والمنكرات إلى نور الطاعة والقربات. ولقد تحفل الكثير من الأبواق الإعلامية المعذورة بمصير كلب داسته حافلة أو سيارة في فقعة الماء من وطن الحبيب، ولم تقيموا الدنيا ولا تقعدها لأن عاهرة في مرقص ديس طرفها أو تعرضت لاعتداء لفظي أو جسدي.
ولقد تحرك الكثير من الجمعيات الحقوقية لنصرة شاب أو الدفاع عن نفس أو سفاح. وحين يتعلق الأمر بإخواننا يتواضع هؤلاء وأولئك على الصمت، بل وقد يحرضون عليهم ويختلقون الأكاذيب والقصص لتشويه صورتهم. وللإنصاف فإننا نستثني بعض الفضلاء المناصرين لقضايا إخواننا، كما نستثني بعض المنابر الإعلامية النزيهة، فقد ابتلوا بلاء حسنا في التعريف بقضيتهم، ولم ينسجوا على منوال القوم في النيل من إخواننا وإيدائهم. إن مأساة إخواننا مستمرة رغم ما قيل عن أن انفراجا وشيكا ستشهده قضيتهم، وما زال المئات منهم يخوضون معركة الأمعاء الخاوية، وبعضهم قد فوض أمره للخالق جل وعلا، لا يطالب بغير حقوقه التي نص القانون المنظم للسجون على احترامها. فإن كان المتربصون قد حزموا أمرهم وعزموا على إطالة أمد المحنة ظلما وعدوانا، أفلا يتنازلون لهؤلاء المظلومين عن الحد الأدنى من حقوقهم؟ إننا لا نستجدي التوبة، ولكننا نذكرهم بأنهم قد جاوزوا الحد في جورهم، وسيأتي فرج الله شاءوا أم أبوا، ويومئذ يفرح المستضعفون بنصر الله ويحيق المكر السيء بأهله. ونحن إذ نذكر بحق إخواننا في الحرية، وإذ ننادي بضرورة فتح تحقيق نزيه في أحداث الأشرار لمعرفة من يقف وراءها، فإننا نؤكد أن قضية أسرانا أولى أولياتنا، ونقول بأعلى صوتنا لمن يهمه الأمر: صامدون عن إخواننا، لا نقيل ولا نستقيل، ماضون على درب الكفاح إلى نهايته، إلى أن يخرج آخر معتقد أدين بمقتضى قانون الإرهاب الجائر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين